بجد نادي الزمالك المفروض ياخد اكتر نادي مش في القاره، في العالم بيحترم الخصم. بجد ليه؟ مصر النهارده تعادل، فطبعا مش هينفع نعديه ونركب الدوري فنكسب فنبقى اول الدوري، لا لا، عيب، فعيب قوي يعني لما مصر يتعادل احنا نتعادل. الاهلي قبل كده تعادل رحنا خسرنا، فاحنا مش مكتوب علينا نبقى اول الدوري. مش فاهم ليه يعني كل لما تجيلنا الفرصه، مش على طبق من فضه، ده على طبق من ذهب، يعني بيقولوا لنا اتفضلوا انتوا اركبوا الدوري، خلوكوا اول الدوري. فاحنا نعمل ايه؟ المصري اتعادل النهارده فالمفروض احنا نكسب عشان نبقى اول الدوري. لا، ازاي نكسب؟ ازاي نكسب؟ عيب. عيب نكسب. احنا نادي محترم، احنا نادي بنتكسف نبقى اول الدوري. مش فاهم ليه يعني امتى هنبقى اول الدوري؟ الاهلي بيتعادل لنا بنخسر له من المصري، المصري بيتعادل لنا بنتعادل له مع سيراميكا. امتى الزمالك هيبقى اول الدوري؟ يعني انا مستنيها الصراحه، مستني ابقى اول الدوري، انا المتصدر، نادي الزمالك هو المتصدر. امتى بقى؟ امتى هنتصدر؟ يعني مستني الفرق بتخسر، يعني مفيش حاجه اكتر من الهزيمه بنخسر لها. الفرق بتتعادل بنخسر لها برضه، الفرق بتكسب بنتعادل لها. فاحنا دايما الزمالك بيدي البطوله، تحس ان احنا بتوع المركز الثاني. المركز الثاني ده مكتوب باسمنا. احنا مش عايزين، احنا تطلعاتنا في الدوري او في اي بطوله او اي حاجه المركز الثاني ليه؟ انا مش فاهم ليه يعني كل الناس بتقول لك اتفضل يا زمالك اركب الدوري، خليك انت اول الدوري. مش فاهم ليه بقى، يعني مش اللعيبه بتتكسف، مجلس الاداره بيتكسف. مش فاهم انا العيب في مين يعني؟ الجماهير نازله وبتشجع كانك بتلعب ماتش نهائي، جماهير وبتشجع وفي البرد وفي الدنيا، ونازله تشجيع من اول دقيقه لاخر دقيقه. اللعيبه في الملعب ما عندهاش دم، اللعيبه بارده، وبعدين لعب تقليدي جدا. فتوح بيباصي للونش، الونش النهارده كان بيعمل كوارث، كان بيعمل كوارث الونش النهارده. الونش يدي لحسام عبد المجيد، فيدي لعمر جابر، فيديها لدونجا، فدونجا يرجعها تاني. يعني انا مش فاهم ايه اللعب ده، ايه اللعب التقليدي جدا ده؟ كانت لعبه طويله فتتقطع. فمش فاهم انا الزمالك بيلعب بطريقه ايه النهارده يعني. انا قاعد افكر طول الماتش النهارده الزمالك بيلعب ازاي. مفيش حاجه يعني، مفيش طريقه، مفيش خطه. سيبك من جروس، انا مش بقول لك مثلا جروس وحش او حلو، انا مش دعوه، الراجل مدير فني واول مره، اول ماتش ليه، فمش هنحكم عليه دلوقتي مع ان هو ليه يعني ليه قبل كده معانا سابقه يعني. فانا بتكلم دلوقتي، دلوقتي اللعيبه المفروض انت المفروض بتنزل يعني بتاكل النجيله النهارده، انت المفروض نازل تكسب. دايما نستنى اخر الوقت بدل ضايع مثلا 5 دقائق 6 دقائق، فنستنى ال6 دقائق نبدا نضغط ونبدا نهجم طب فين الكلام ده كله في ال90 دقيقه؟ يعني ال90 دقيقه كلها احنا فين؟ لازم نستنى لما الحكم يرفع الوقت بدل الضايع في الشوط الثاني فنبدا نلعب. طب وليه ده يعني إيه؟ انا مش فاهم ليه كده، مش فاهم ليه كده. تغييرات جروس النهارده غريبه جدا. مصطفى شلبي بيلعب الراجل، مهما كان ليه خطوره، ومشالاك ليه خطوره، والراجل عمل لك الجون التعادل. وزيزو برضو في نص الملعب، هو زيزو الايام دي اصلا مش فايق، وزيزو في مكانه ده كويس. النهارده انت ما استفدتش منه خالص، وسايبه طول الماتش عبد الله السعيد. ما استفدتش يعني، انا مش ملاقي دوره طول الماتش. طول الماتش مش حاسس بعبد الله السعيد. حتى الكره اللي جات له خدها عطايا دي جون المفروض، يعني اي حد تاني جون. لكن انت فضلت مصر ان عبد الله السعيد يفضل في الملعب، طلعت مصطفى شلبي، طلعت ميشالاك، طلعت الجزيري. طب ما تلعب باتنين روس حرب، العب باتنين روس حرب، وبعدين الرمادي قافلها لك، قافل لك ناحيه مصطفى شلبي. انت بتحاول تغير في الملعب، انت قافل لك ناحيه مصطفى شلبي، بس سيب مصطفى شلبي، ما هو فتح لك الشوط الثاني كله. فانت ده وقت مصطفى شلبي، ده وقت ميشالاك، هو اللي كان هيعمل لك الخطوره. لكن انت عملت تغييرات ساعدت سيراميكا اكتر من ان هو ينقل كوره وبراحته ويروح والمرتدات وبعدين سيراميكا من اول الماتش بيلعب على المرتده في ظهر عمر جابر وفي ظهر فتوح. فانت ما قفلتش الحتتين دول ليه يعني؟ انت قاعد بتتفرج زينا، ده احنا واحنا بنتفرج احنا بنقول لك الخطوره جايه من الحته الفلانيه والحته الفلانيه. ابدا انت بقى شغل دماغك، شغل دماغك واعمل تغييراتك اللي تفيد. يعني لما نزل محمد شحاته جنب دونجا انت لعبت كوره، بس قدام عبد الله سعيد انت مش مستفيد منه. يعني الخلاصه ان احنا عايزين نركب الدوري، عايزين نبقى متصدرين، هي دي الخلاصه. صح؟ سلام.